شاوروا كده على ممثل قدر ان هو يعمل 3 شخصيات و3 سير ذاتيه و3 نماذج لشخصيات عامه و3 بنفس الجوده وبنفس الأداء. انا عايزه حد يقول لي على ممثل قدر ان هو يعمل المعادله دي غير احمد زكي. احمد زكي كان هو الرئيس جمال عبد الناصر في فيلم ناصر 56، وكان هو السادات في ايام السادات، وكان هو عبد الحليم حافظ في فيلم العندليب. الوحيد اللي قدر ان هو يجسد الشخصيات بدرجه عاليه من التقمص. احمد زكي ما كانش عنده التمثيل زي اي ممثل، وكان عنده التمثيل اعتقد ان هو اقرب للحاله المرضيه، وكان عنده درجه من التقمص مع الشخصيه مفيش ممثل تاني هيقدر ان هو يعملها. قعدت ادور في الكتب السينمائيه واشوف كده هو في ممثل عمل اكتر من شخصيه. عمل اليزابيث تايلور لما عملت كليوباترا، هي هتعمل كليوباترا، مش هنلاقيها بتعمل كليوباترا وهتعمل ماري انطوانيت، لان هي خلاص قفلت الشخصيه دي وبقت هي اليزابيث تايلور هي كليوباترا. لكن قعدت ادور كده هو في ممثل تاني قدر ان هو يعمل يعني كذا شخصيه عامه زي احمد زكي، لغايه ما لقيت كتاب تراث النقاد السينمائيين للسيد حسن جمعه، ولقيته بيتكلم عن ممثل بين ايام السينما الصامته. يمكن حتى كان اسمه لان ايامها النقاد كانوا بيدخلوا بيقروا الاسامي اللي كانت مكتوبه، فممكن يكتب الاسم يبقى فيه حرف غلط، يمكن فيه حاجه غلط، فكان مكتوب في الكتاب اسمه إيميل يانانجز، ولكن هو لما جيت سرشت عنه طلع جانينجز، وهو ممثل ألماني عمل أكتر من شخصية. عمل شخصية زي قيصر بول وقيصر الأكبر، كل واحد منهم كان يعني إمبراطور لروسيا في فترة من الفترات، وكمان قدر إن هو يعمل أدوار تانية تاريخية زي لويس ال15 ملك فرنسا وغيرها من الشخصيات التاريخية. وبيقول ناقد وشيخ النقاد السينمائيين ورائد في الصحافة الفنية السيد حسن جمعة انه هو كان فعلا لويس ال15 لما عمل الدور، هو كان فعلا قيصر بول، هو كان فعلا بطرس الأكبر، وفي كل شخصية هو كان بيقنع الجمهور بالشخصية اللي بيقدمها كأنه هو فعلا هي الشخصية دي. الممثل ده كان من ايام السينما الصامته، هو الماني الجنسيه، اشتغل في شغلانات كتير جدا من ضمنها بحار ومن ضمنها طباخ، الى ان التحق بقى بالمسارح وابتدى ان هو يشق طريقه في السينما. ولما طلعت السينما الصامته تعاقد مع شركه الانتاج باراماونت الامريكيه وعمل معاها عقود سنه 1919، وكان من اوائل الممثلين اللي حاز على جائزه الاوسكار في التمثيل. الكلام ده ايام السينما الصامته، يعني احنا بنتكلم في 1919، فمن 1919 لغايه ما مات الله يرحمه احمد زكي، ومفيش موهبه زي احمد زكي او زي ايميل كان قدروا ان هم يقدموا الشخصيات التاريخيه اكتر من شخصيه تاريخيه بنفس الجوده وبنفس الاداء. احنا بنتكلم عن اعمال يمكن ما شفناش اعمال ايميل جادنجز، ولكن قرينا عنها في الكتب، ولغايه دلوقتي مفيش موهبه زي موهبه احمد زكي في التقمص والتمثيل تتكرر لغايه دلوقتي. ولذلك انا يعني معرفش ازاي حد ممكن يشبه حد بموهبه احمد زكي. يا جماعه انتوا كده بتحطوا الموهبه التانية دي بتقللوا منها، يعني لما اقول فلان الفلاني ده احمد زكي الجديد، ده انتوا طلعتوا محمد رمضان، عمرو سعد، محمد فراج، كلهم احمد زكي. لا، هو ما فيش حد احمد زكي، محمد رمضان هو محمد رمضان، عمرو سعد هو عمرو سعد، محمد فراج هو محمد فراج، ما فيش حد شبه التاني ابدا. وموهبه احمد زكي هي موهبه زي ما قلت فريده، يمكن ما اتكررتش في تاريخ السينما المصريه. يمكن النموذج اللي بتكلم عنه من ايام السينما الصامته، ويمكن هذا الممثل كمان يمكن اشتهر في السينما الصامته الامريكيه، ولكن لما ابتدى يظهر الصوت في الافلام وينتهي شريط السينما الصامته وابتدي يظهر صوت الممثل، اللهجه الالمانيه كانت عائق لإيميل ان هو يكمل في السينما الامريكيه، لان كانت اللهجه بتاعته تقيله على الشاشه، وبالتالي ساب امريكا ورجع تاني لالمانيا ومثل افلام المانيه وايطاليه. موهبه لاحمد زكي مش هتتكرر، وما اعتقدش ان احنا هنلاقي موهبه زيه تاني.